سلام البنات، راني وليت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو البنات اللي عندها مشكلة في شعرها كيما حالتي، اللي شعرها بالخف يتعقد. انا مشكلة تاع شعري الشباب الحمد لله، بصح بالخف يتعقد يا البنات. كي نبقى نمشطه مع لي طويل، كي نبقى نمشطه نبقى des fois بالخف. راني سلكته اليوم، شطته اليوم، لو كان نولي العشية نمشطه نعاود نصيبه تعقد. على هذه جبت لكم واحد المشطه. الصراحة انا غزرت حطيت دراهمي فيها، malgré الحاجة الاولى اللي كنت نخمم فيها كنت خايفة ما تكونش كيما كانوا يدعيو في الاشهار، parce que حنا نعرفوا في ال publicité دائما يضخموا الامور، في التالي ما يعجبهمش. بصح انا الحاجة اللي خلاتني نشريها كي قريت التعليقات في الفيسبوك، صبت بزاف نساء يشكروها ويقول لك باللي حنايا نحات علينا هم كبير في التعليقات. دوك نخلي لكم التعليقات باش تامنوني. انا bon مانيش ندير publicité parce que هذه خلصتها بدراهمي وبتعبي. شفتهم بزاف يقولوا، surtout البنات اللي عندهم الامهات اللي عندهم بنات ودائما ما يحبوش يمشطوا لهم شعرهم، شفتهم بزاف يشكروها. قلت والله الا نجربت انايا، معليش ماشي خسارة في شعري. كومونديتها البارح normalement البارح في الصباح، اليوم جابوها لي في الصباح، قعدت نهار. Avec la brosse que j'avais. Je galérais tous les matins. Donc j'ai changé. Et attention, magie. Je passe une fois et ça enlève tous les nœuds. C'est trop génial. En une fois, à chaque passage, ça bloque plus. Et elle a les cheveux démêlés, c'est top. Et elle crie plus, elle est trop contente maintenant. يا البنات، وتشوفوا كي بديت نمشط شعري، والله ما امنت. انا من الدار كي نجي نمشط المشطه ما تجي تهبط حتى ça y est راسي يوجعني، تجيني البكيه على كبري. ماشي خسارة فيها هذوك الدراهم. bon هي السعر تاعها دوك تشوكاو، على بالي بلي تشوكاو، 299 الف، كل 300 mille. بصح والله ما خسارة في اللي عندهم شعرهم بالخف يتعقد وشعرهم يطيح. دوك نقول لكم علاش انا شريتها. راها solde 179 الف normalement. دوك نخلي لكم السعر تاعها. انا كي شفتها solde قلت والله ماني مراتيه هاد ال solde وشريتها. كان يقول لك قولي 180 الف على هذيك الصرف تاع الف، قولي 180 الف، هذه 180 الف. بصح يا البنات شوفوا الشعيرات تاعها كيفاش، باش تفكركم هاد المشط، ماشي تفكركم بالارداش اللي كانوا يخدموا بكري به، هذيك الصوف يغزلوا به الصوف، عليها الصوف شو كي تكون مكوره من بعد تالي بالقرداش كي تجي شابه وترطب. الله الله، هذا هو الحل يا البنات. شوفوا كيفاش دايرة الشعيرات تاعها، شوفوا تحسبوها هذيك la brosse اللي نمشطوا بها. بصح يا البنات والله tellement الفرحة الا قلت نوري للبنات اللي شعرهم يتعقد بالخف ولا شعرهم، يعني البنات انا كي مشط شعري من الداري كي نمشط تطيح لي كومة نتاع شعر، يطيح لي بزاف. بصح يا البنات مشط ما طاحليش، نخلعت من الداري غير نمشط ما نجي نبدي نقول بسم الله. الحاجة الاولى تجيني البكيه، الحاجة زوجه الشعر يطيح لي بزاف. بصح كي مشطت بهادي ما امنتش صراحة. هادي على بالي مانيش ندير publicité، على بالي كي تشريوها على بالي بلي تجيو للتعليقات تقولوا لي يعطيك الصحة، surtout الامهات اللي يعانيو مع بناتهم ما يبغيوش يمشطوا لهم شعرهم وشعرهم بالخف يتعقدوا ما ينجموش يمشطوه، يبقاو يبكيو لهم. هذه سيدة تنحي لك هم كبير، والله ما خسارة فيها دراهمها. وحتى قالوا باللي صحية للشعر، يعني كي تمشطي به بغى شعرك يكون حتى مسمخ وتمشطي عادي. دوك نخلي لكم ال site اللي شريت من عندهم. دوك نخلي لكم اللي حبت تشري، نخلي لكم ال site تاعهم في صندوق الوصف. دوك نخلي لكم صندوق الوصف تما تعملوا الطلبيه، تعملوا الخانات اسمكم واللقب تاعكم وديروا l'adresse تاعكم والرقم ال numéro الرقم تاعكم باش يعيطوا لكم. وعلى بالي يا البنات والله ما تندموا، surtout العرايسات اللي شعرها طويل غير دي هادي معاك ورحمي عليا ودعي لي دعوه الخير. البنات اني عاد وليت لكم، حبيت نوري لكم sachet اللي وصلتني فيها هاد la brosse هادي. bon من راكم تشوفوا Tendance DZ، هادي هو الصفحة تاعهم تاع الفيسبوك. وراني وريتكم، شوفوا السعر باش ما تقولوش هما جابوها لها ودارت لهم publicité ومدوها لها باطل. هذيك خلصتها المشطه 180، مع التوصيل استقامت لي 200 و 250، 294، 499 هي 250. اذا كان هذا فيديو لنهار اليوم، اللي هو هاد المشط اللي يفك تشابك الشعر، بزاف مليح، ودائما مع نصائح وتوجيهات للبنات. ان شاء الله نحط لكم فيديو واحد اخر مع جديد. الى اللقاء والسلام عليكم.